ازيكم؟ معاكم ادري. اتمنى صديقي تعمل لايك شير سبسكرايب تفعل الجرس لو بتتفرج على اليوتيوب، لو بتتفرج على الحلقه على التيك توك تعمل لايك وفولو وشير، وفي الحلقتين تكمل الحلقه الاخر يا صديقي، واتمنى تعمل لايك من فضلك. طيب، الاهلي والجونه، الف مبروك للنادي الاهلي الفوز على نادي الجونه ب3 اهداف نظيفه. في مباراة أنا شايفها كانت من جانب واحد، الأهلي هو اللي بيلعب مع نفسه، كانت شبه تشكيلة بالنسبة لي. الجونة نازل من أول لحظة، نازل للدفاع. 3 نقط مهمين للنادي الأهلي خلوه يطلع مركز واحد في ترتيب الدوري. الأهلي حاليا في المركز العاشر، عدى فيوتشر في المركز ال11. الأهلي لعب 13 مباراة مع 27 بوينت. الزمالك هيبقى لسه ليه الماتش بتاع بكرة إن شاء الله، لو كسب هيطلع أعتقد هو كمان مركز، هيبقى في المركز ال11 مكان مودرن فيوتشر. نيجي لتفاصيل المباراة. نبتدي بإيه؟ نبتدي بالتشكيل. الأهلي بدأ بتشكيل مصطفى شوبير حراسة مرمى. خط الدفاع كان فيه تغييرات، عمر كامل عبد الواحد جنبيه محمود متولي، بعد كده محمد عبد المنعم وعلي معلول. خط النص كوكا جنبيه كريم نيدفيد، قدامهم إمام عاشور. وينج يمين بيرستاو، وينج شمال حسين الشحات، مهاجم صريح وسام أبو علي اللي بدأ ياخد مكانه في التشكيل لأنه هو يستحق ده. بيرستاو أتمنى إنه ميخشش السكواد أصلا عشان وسام أبو علي ياخد دقايق أكتر. الحكاية كلها ان الجونة نزل الماتش زي ما قلت كده في الاول. الجونة نازل بكونسبت احنا هندافع ابن هيدا ويلد عشان نقلل عدد الاهداف اللي داخله في النادي، في الجون بتاع الجونة. وفي المقابل الاهلي بيهاجم هجمات كتيرة من كل حتة في الملعب، بس مش هجمات مؤثرة 100%. يعني مش شايف ان الاهلي ضيع فرص كتيرة النهاردة. هو احسن، هو اللي مستحوذ، هو اللي عامل كل حاجة، بس في الاول وفي الاخر قدامه فريق نازل مستسلم من اول دقيقة. التعليق عندي كان حوار كوكا ونيدفيد الاتنين اللي في خط النص، اللي بالرغم من ان الجونة ما كانش بيهاجم وما كانش تعبهم، الا انهم اخدوا اقل ريتنج كتقييم يعني في المباراة بتاعت النهاردة. وده ليه؟ لان كوكا ونيدفيد ما بيلعبوش جنب بعض. اولا الاتنين ادوارهم مش عارفين يتبادلوها صح، لذلك انا بالنسبه لي كان لازم يبتدي بواحد من الاثنين مع واحد من الاثنين دول. يعني يبتدي باكرم توفيق مثلا مع نيدفيد ويخلي كوكا بره بديل، او يبتدي بتاع دوت مروان عطيه جنب كوكا او العكس. بس لازم وجود اكرم توفيق او مروان عطيه، الاثنين اللي ادوا تقل كبير جدا للنادي الاهلي في خط النص، واللي اعتقد ان هما الاثنين ممكن يبتدوا بنسبه كبيره جدا في ماتش الترجي، لان الاثنين بيأمنوا خط النص بشكل كويس جدا وبيليهم انطلاقات هجوميه بشكل كويس جدا جدا. هيبقى قدامهم مين بقى؟ سواء امام سواء قفشه، ده لو قفشه رجع، ولينا كلام عن قفشه في اللقطات اللي جايه. امام عاشور حل المعادله الصعبه بالتكتلات الدفاعيه للجونه، بشوطه من بره راحت داخل جون، فتحت المباراه وخلت الاهلي يتسيد المباراه اكتر ما هو ما كان متسيد اصلا. الفكرة بالنسبة لي اللقطة التانية بيرسيتاو البديل بتاعه بقى بنسبة كبيرة جدا رضا سليم اللي بينزل الجنب اليمين، وده حاجة أنا شايفها مضيعة قيمة رضا سليم احنا جايبينه على انه هو وينج شمال بديل لحسين الشحات، ولما كان بيلعب ناحية الشمال أثبت نفسه. يمكن العامل الأزمة بتاع دوت لكولر دلوقتي إن عنده 3 كويسين في الجنب الشمال، حسين الشحات، أحمد عبد القادر لما رجع، ورضا سليم. طبعا ال3 بيلعبوا شمال، والناحية التانية بيرستاو ملوش بديل، بالرغم ان كان عنده بديل. ودي تاني نقطة نرجع لها، كريم فؤاد فين؟ كريم فؤاد مش مصاب، كريم فؤاد بره السكواد. هل كريم فؤاد عمل مشكلة زي ما قفش عمل مشكلة؟ مش عارف. بس انا لو كل شوية اطلع واحد من السكواد وانا محتاجه، يعني انا بيرستاو كان بديله كريم فؤاد بينزل يا اما بيعمل اسيست يا اما بيجيب جون. كريم فؤاد ميزته ان هو بيعرف يعمل شغل عادي جدا 1 تو 1 زي احمد عبد القادر، بيرقص ومهاري بيخش لجوه وبيشوط. فالخسران كريم فؤاد في الجنب اليمين كبديل كويس جدا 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 لبيرستاو، واثبت نفسه اكتر من مره. اللقطه الثالثه وسام ابو علي، مهاجم كويس جدا لا خلاف عليه مقارنه بكولر، هو سيد اسياد كولر، قصدي مودست، سوري يا رب انا اسف، هو سيد اسياد مودست. يعني هو يقول لي مودست تعالى ياض، روح ياض، خد ياض، ارجع ياض. وسام ابو علي عايز حد يلعبه، وسام ابو علي محتاج صانع لعب يلعبه. وسام ابو علي خطورته جوه منطقه الجزاء، ودي ما بيجيلوش كور كتير. يعني حتى في ماتش الجونه النهارده ما جاتلوش كور كتير. هو فايتر، بيستلم وبيسلم وبيباصي، بس في الاخر ما فيش فرص محققه او فرص مهمه جت لوسام ابو علي. مين اللي يقدر يعمل دوت؟
بالنسبة لي مش إمام عاشور، هو قفشة لا خلاف عليه الفترة الجاية، ولازم يلعب كام ماتش أو على الأقل ماتش أو 2 قبل النهائي بتاع الترجي. هنحتاجه. التكتلات الدفاعية بتاعة الترجي كبيرة وعايزة حد بيعرف يلعب كورة سهلة تخلي الناس رايحة تروح هو الجون، واللي يقدر يعمل زي دوت امام عاشور بيعملها. بس قفشه اعلى منه في الحته دي، لان قفشه هو مركزه رقم 10، امام عاشور مركزه رقم 8 وساعات بيلعب 10، وده الفرق. المجمل الاهلي النهارده كان نتيجه كويسه، السكور كويس وكل حاجه، بس زي ما قلت كده خط الدفاع لم يختبر، لان الجونه كان قاعد في منطقه جزاء وبيحاول يدافع ويبني حيطه عشان الاهلي يقلل، او عشان الجونه يقلل من عدد الاهداف اللي هتخش فيه. ودي حاجه خلت متعه المباراه رايحه، لان الاهلي ما كانش بيلعب، تحس ان كان في تقسيمه النهارده مش حاجه عاليه قوي. بس كده يا صديقي، اتمنى لو كنت وصلت لغايه اللقطه دي وكملت معايا الفيديو للاخر. انا اولا بشكرك على دوت، ثانيا اتمنى انت تعمل لايك وتعمل شير للحلقه. بس كده يا صديقي، ونتقابل في حلقات جايه ان شاء الله. سلام.